السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا آية إبراهيم ومكملين في سلسلة ما يطلبه المشاهدون. يلا نبدأ. أول حاجة هدخل الصورة باستخدام كيتشر فريم وأعدلها علشان أنفذ تصميم زي ده. اللي بيحدد مقاس التصميم هو الأحجار الموجودة فيه، خاصة أكبر حجر موجود. فمثلا أنا عايزة أكبر حجر مقاسه 5. فنعمل سكيل 2D للصورة واضغط من هنا لهنا ونكتب 5. هحرك الصورة واخليها في النص واقفلها ونفتح جيم لودر، نختار حجر مقاس 5. اضغط F6 واختار هيد بيلدر، هطفي الصورة. تعالوا نعدل فيه شوية. قلل ارتفاعه شوية لحد قبل نهاية الحجر بالمنظر ده. هنا دخول البرونج على الحجر قليل قوي، هخليه 0.15. هرفع ده فوق شوية. وبدل ما هنا هو مايل هخليه عدل ب0. بس كده. هظهر الصورة، اخفي الحجر وبيته. تعالوا نشتغل على القلب نفسه، ويلا بينا نرسم ال2D. ممكن استخدم ارك علشان تكون انعم بالمنظر ده. ممكن برضو تستخدم كيرف عادي. اهم حاجة المسافة بين النقط لا تكون كبيرة قوي ولا قريبة قوي علشان الكيرف يطلع ناعم. هكمل ال2D وارجع تاني. بعد ما شلت الصورة ملاحظين الخطوط مش ناعمة. فالحل بتاعنا هو الريبيلد. هحرك الصورة هنا علشان نشوف افضل. تعالوا بقى ندخل على ال3D. لاحظين هنا الخط عالي وبيرجع ينزل تاني، اما الخط هنا فالعكس.
هدوس F7 علشان اخفي الشبكة. ملاحظين هنا الخط مقطوع منه جزء، هنعمل سبلت والخطين دول نعملهم join وريبل، كده افضل. هنا كمان في جزء زيادة، هنعمل سبلت. وعلشان تتخيلوا الحركة افضل هعمل اكسترود كيرف للكيرفات دي واقفلهم. هنا الجزء ده عالي، هرفع النقط بالتدريج. وده نهايته اللي عالية، هرفع النقط دي. ونعمل سويب تو. السيرفس ده علشان ابنيه محتاجة اخد جزء من الخط ده، فاخد الخط ده كوبي بالضغط على Alt ونكتب مسافة، وهحرك الخط الصغير ده والخط اللي جوه بنفس المسافة. هوصل النهاية واقص الزيادة. هخليهم بلون مختلف ونرجعهم مكانهم بنفس المسافة. بعدين نعمل لوف. ممكن ننزل نهاية النقطة دي لتحت شوية علشان تكون التقفيل احسن، مش على نقطة، لان على نقطة هيعمل لي مشكلة في القفص. نفس الحال هنا محتاجين جزء من الخط ده، واخد من ده كوبي هنا، احرك ده هنا ونحرك ده كمان. هقطع الزيادة وجوي وريبيلد علشان نشيل الكسرة دي. مكانه ونرجعه مكانه. بعدين نعمل لوف. لاحظين الكيرف هنا مش مظبوط في الحركة، فهنزله شوية. ولو بصينا في التصميم الكيرف ده مفروض اعلى شوية، ونرفع كده.
هعمل اوفست علشان اتأكد ان كل جزء مقفل على اللي جنبه، بس اهم حاجة فوق نضغط على كلمة delete input no علشان اقدر اتحكم في البولي سيرفيس باستخدام نقط الخط. ملاحظين هنا اتجاهات الاسهم؟ ده معناه ان الاوفست مش مظبوط لسببين. الاول ان النهاية هنا على نقطة، فياخد النقطة دي انزلها شوية بحيث تكون على مساحة. وتاني سبب هنا الارك، هخليه فلات دلوقتي وهعمل ريبيلد من 1 عشان اتحكم فيه افضل. بعدين هقولكوا ازاي نخليه راوند تاني. هغير اللاير دي واقفل كل اللايرات ما عدا لاير الخطوط، وانزل النقط دي لتحت كده. هنا في فراغ بين الجزئين دول، بفتح النقط دي ونعمل موف للنقطة لحد البر كده اتقفلت. هحرك النقط شوية علشان يكون الشكل اظبط. هنا برضو جزئين مش راكبين على بعض، نوصل النقط للبر. هعمل اكستند للخطين دول علشان اقفل الجزء الصغير ده. لو حابب كورس راينو مرتب
ومنظم أكتر من بلاي ليست اليوتيوب. تقدر تشوف الكورس بتاعي موجود تحت في الديسكريبشن باللغة العربية واللغة الإنجليزية. بنفس الطريقة هنعمل النص التاني. بس كده، وبكده نكون خلصنا. فضلا وليس أمرا اعمل لايك وشير علشان غيرك يستفيد، وقول لنا رأيك في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.